بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى حلقة جديدة من برنامج حكاية ومغزى. ما هي القصة التي حكاها لنا القرآن في الجزء 29؟ إنها قصة أصحاب الجنة. من هؤلاء أصحاب هذه الجنة؟ وكيف فقدوا جنتهم في هذه الدنيا؟ وكيف يستطيع مثلهم أن يعيدها؟ سنتعرف على هذه القصة بعد قليل. قصة في القرآن تسمى بقصة أصحاب الجنة. قد يكون كثير من الناس لم يسمع بهذه القصة من قبل، ولكن هذه القصة وقعت في الجزء 29 من كتاب الله. هي لرجل صالح يعيش في قرية من قرى اليمن. هذا الرجل أعطاه الله سبحانه وتعالى مال كثير، وأعطاه الله عز وجل مزرعة ذات حصاد وثمار، وجعل هذا الحصاد وهذه الثمار على 3 أثلاث. الثلث الأول جعله للفقراء والمساكين، والثلث الثاني جعله لأهل بيته، والثلث الثالث جعله لاستصلاح مزرعته وأمواله وتطويرها. وقد رزقه الله سبحانه وتعالى 5 من الأبناء. هذا الرجل الصالح في يوم من الأيام وافته المنية، وغادر هذه الحياة الدنيا وترك هذا المال لل5 العيال. مات الأب وورثه بنوه ال5، فلما ورثوه ورأوا إلى ملك أبيهم رأوا الجنة، رأوا البستان، رأوا هذا النعيم. كانت في تلك السنة التي مات أبوهم فيها أتى في هذه الجنة من الخيرات والبركات والثمار ما لم يأتي في السنوات التي مضت. فنظروا إلى هذا الملك وإلى هذا النعيم، فقال بعضهم لبعض: لقد كان أبانا أحمق، إذ كان يخرج من هذه الثمار والخيرات ويتصدق بها للفقراء، ونحن أولى بها. فتعاهدوا فيما بينهم ألا يخرجوا من ثمرات هذا البستان للفقراء والمساكين، فأيدوا هذا العهد 4 منهم، وخالفهم 1 فقال: ويحكم، إن أبانا كان يتصدق، فلنكن على منهج أبانا وعلى نهج أبينا، نتصدق للفقراء والمساكين. فلم يؤيدوا قوله، ووثبوا عليه وثبة رجل واحد، فضربوه وآذوه حتى كادوا يقتلونه. فلما علم أنه كاد يهلك وافقهم على مشورتهم، ولكنه كان كارها لهذا الفعل. ففيما هم بينهم وفي يوم من الأيام أقسموا أنهم يأتون في اليوم الثاني فيقطفون من الثمار ويجولون في هذا البستان ويتمتعون، ولا يتصدقون به للفقراء والمساكين. ذهبوا إلى دورهم وإلى بيوتهم فناموا، فأرسل الله عز وجل على هذه الجنة نارا فأحرقت جذورها واقتلعت كل ما فيها، فأصبحت كالصريم. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم
فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. حياكم الله يا شباب. الله يحييك. قصة أصحاب الجنة، ولعل بعض الناس يقف عند لفظ الجنة. الله عز وجل يقول في سورة الكهف ولولا إذ دخلت جنتك، ويقصد فيها هنا الجنة هي المزرعة أو البستان الذي هو. لكن اليوم قصة أصحاب الجنة في الجزء 29، ما هي المقاصد التي نقف بكم على هذه المقاصد؟ والله على طاري الجنة، حتى احنا الحين بعض الأحيان لما نصور في السناب شات والانستغرام في مكان زي كذا نقول هذه جنة الدنيا، كيف جنة الآخرة؟ فهي تطلق مجازا. أما المغازي في هذه القصة فهي عظيمة وكثيرة جدا. لعلنا نبدأ أولها مع صاحب هذه القصة، هذا الرجل الصالح اللي أعطاه الله عز وجل هذه الجنة وهذا البستان. كيف سخروا في طاعة الله عز وجل، وقسموا إلى 3 أثلاث. ثلث جعلوا للفقراء والمساكين ما يتنازل عنه أبدا، ثلث المال، وثلث جعلوا لأهل بيته، وثلث جعلوا لأهل بيته، وثلث جعلوا يعود لاستصلاح هذه المزرعة ولإدارة المال. حتى سبحان الله من قصته يستطيع الإنسان أن يأخذ طريقة وآلية لإدارة ماله، نعم، لإدارة يعني أملاكه، وكيف حتى تستمر في العطاء وينميها. يشتغل على جانبين وعلى جزئين، جانب الصدقة وهي نماء، وجانب الإدارة وترتيب المال. فهذا مغزى من المغازي. ذكرني بقول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. شيخنا الحين قضية الآن الصدقة، هم الآن الأبناء امتنعوا عن أداء ما كان يفعل أبوهم. سبحان الله، عندما كان المال في يد أبيهم بارك الله عز وجل، وعندما أصبح في أيديهم الله عز وجل محق يعني سبحان الله هذا المال بسبب بخلهم ومنعهم المساكين إعطائهم هذه الصدقات التي كان يعطيهم أبوهم هذه الصدقات للمساكين. وهذا نماء، الصدقة نماء. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ما نقص مال من صدقة. الأب حينما كان ينفق كان المال فيه بركة الله. وحينما امتنع هؤلاء الأبناء عن هذا المال بمجرد ما امتنعوا محقت هذه البركة، وأهلك الله عز وجل الحرث وأهلك الله عز وجل هذا الزرع. وأيضا في لفتة أن الإنسان يعني حتى من البر والإحسان، صحيح، والمعروف،
أنك تستمر على بعض الأعمال التي كان يقوم عليها أبيك إيه الله. والدك. هذا يعتبر نوع من إنفاذ وصيتهم. نعم، هذا من إنفاذ الوصية ومن البر بهم أن تقوم بما كان يقوم به والدك. لكن الآن يعني مع استعراضكم للقصة تكلمتوا أن في ناس يعني بادروا بنصح هؤلاء. هذا الابن الأكبر صح؟ الابن الأوسط. قال الأوسط نعم. قال يعني كان حاول، قال أنا نصحتكم قبل ولكنكم أنتم الكثرة غلبت الشجاعة. يمكن وفي النهاية صار معهم. لا يعني شنو المغزى اللي ناخذه من هالموقف؟ المفروض هذا الولد ما دام أنه كان عنده مبدأ وأنه على حق كان يصر على مبدأه، يصر على المبدأ. صاحب الحق وصاحب المبدأ لازم يكون صاحب إصرار ولا ينهزم. وهم أيضا هم كأبناء اللي يستفيد من موقفهم من الآن إن يعني عدم قبول النصيحة، يعني لا ترد النصائح اللي تجيك صح؟ نعم، قد تكون نصيحة تكون سبب في نجاتك وتجاوزها قد يكون سبب في هلاكك. وأيضا في مغزى عظيم، كيف افتتن هؤلاء الأبناء بهذا المال؟ فتنة لهم. ترك لهم الأب هذا المال فكان فتنة لهم، منعوا الصدقة ومنعوا الزكاة فهلكوا. إن الله عز وجل يقول اعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. فتنة هذا المال، نسأل الله العافية. شكر النعمة أيضا نستفيد من هذا الموقف وهذه القصة أن الإنسان يبادر بشكر النعم. طبعا الشكر يا أبو حسين 3 أقسام كما قال العلماء. قسم متعلق بالقلب بأن يعتقد هذا الرجل الذي عنده النعمة أن هذه النعمة من الله وحده دون سواه. وأيضا هناك شكر النعمة باللسان، أن يقول الإنسان اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. يتحدث بهذه النعمة بلسانه. وكذلك أيضا يكون النعمة بإيش؟ بالعمل بالجوارح، كما في قصة أصحاب الجنة عندما امتنعوا نسأل الله العافية والسلامة، شكر الله عز وجل على إنعامهم هذه المزرعة أن لم يعطوا هؤلاء المساكين. فالله عز وجل يقول اعملوا آل داود إيش؟ شكرا. اعملوا آل داود وقليل من عبادي الشكور. أيضا من المغازي يا شيخ علي التحذير للذي لا يخرج الصدقة، قد يهلكه الله عز وجل، لأن الله عز وجل قال في سورة التوبة إن الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. وبالذات فيما افترضه الله عز وجل اللي هو الزكاة. نعم، هذه في الذهب والفضة، أيضا في الحبوب في الثمار، في هذه لابد أن تخرج زكاتها. فلما كان الأب يخرج فلما منعوا أهلكهم الله عز وجل. طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم. والله الواقع كمان يحكي مثل هذا. تجد كثير ممن أنعم الله عز وجل عليه، معك نختم ممن أنعم الله عز وجل عليه بالأموال فيمتنع عن الزكاة أو يخرج جزء منها والجزء تجد الله سبحانه وتعالى يعاقبه في ماله، حريق في شركة، في مستودع، ولد في الولد. لذلك لابد أن يعطي الإنسان حق الله عز وجل. وأيضا يا إخواني مغزى من المغازي، إخواني الواحد لا يأمن مكر الله وعذاب الله سبحانه وتعالى. هؤلاء بمجرد ما امتنعوا أهلك الله عز وجل مالهم وانتقم الله عز وجل منهم في الدنيا قبل الآخرة. سبحان الله. جميع الذين يتصدقون ويبادرون الله عز وجل يبارك له في ماله وصحته وأيضا كل ما وهب الله عز وجل. جزاكم الله خير. ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ الآية التي استوقفتني قول الله عز وجل تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وجودنا في هذه الدنيا ابتلاء وامتحان. آية لو عقلناها لحركت قلوبنا. يقول الله عز وجل عن النار
كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى. آيات عظيمة في خواتيم سورة القيامة. قال الله عز وجل فيها: كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. في يوم من الأيام سنقادر هذه الدنيا ونقف بين يدي الله. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة من برنامجكم حكاية ومغزى، على أمل اللقاء بكم قريبا في حلقة جديدة. حتى ذلكم الحين لكم مني ومن فريق البرنامج أجمل تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا